بس هيك حادخل. دقيقة دقيقة، البلد اللي رايحين لها شو بتحكي اي لغة؟ مالطيزي. مالطيزي. okay guys، رايحين على مالطا مبدئيا اول شيء، واللغة اللي بيحكوها هي مثل ما قالوا شو يعني؟ مالطيزي. ايوه هيك هي من الله. okay guys، so اليوم ثاني يوم بمالطا. طبعا حشرح لكم، يمكن نزل هالمقطع اول شيء قبل اول ما بلش الفيديو. نحن 10 اشخاص اجينا على مالطا، حنقعد هون تقريبا 5 اشخاص. حنقعد 5 اشخاص. 10 اشخاص حنقعد 4 ايام. طبعا مالطا هي عبارة عن بلد موجود باوروبا، 3 جزر صغار، ونحن قاعدين بجزيره منهم، بس حنروح نحن على الجزر الباقيين. تمام؟ بعد دبي ب 3000 كيلو. معلوماتك زبالة اليوم. يعني حنقعد بمالطا، بعدين حنسافر حنروح على ايطاليا. لا تحكي له. لا ليش حكيت؟ اصدقائنا بايطاليا like share subscribe. guys، so من تاريخ 18 نحن بلشنا السفرة، وان شاء الله حتضل السفرة تقريبا شي اسبوعين او 3، فخليكم جاهزين نسوي اكشن. ورجيهم البحر. البحر، مدير البحر. لا ولا شيء، عم بضرب الموج لانه سبقني. لا لا بلشنا. شو اسم المغرب؟ هلا ايه شوف الفرق بيني وبينه، احتسي عصير البرتقال. انت لازم يقعدوك على جناح الطيارة برا هون. دقيقة دقيقة، شفتك انا ما؟ ايه بدك تراجع. ولك ولا تحممت ولك اخ منك انت. ايوه ترى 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 شفتها؟ شفتها؟ شفتها كيف بفا ايدها؟ امانه برقبتك مو قصدا عملتها؟ لا مو قصدي. امانه مو غيرت انه عاملين عيد ميلاد لايناس وانت بدك عيد ميلاد بالطيارة كمان؟ انت ب5/2 عيد ميلادك. okay بس مو قصدا خبطته. 5/2 بدي بيعه. 5/12/5 بدي بيعه لصاحبي هذا. إيلا من مالطا. I'm from Malta. So basically Maltese, we are the only people who speak Maltese in the world. Can you count from 1 to 10 in Maltese? In Maltese, so we had 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا بتصير حكي جزائري صح؟ حكي جزائري yes. أنا اسمي نعومي، أنا من مالطا. أنا اسمي نعومي وأنا من مالطا. استاذ حكي تبعهم سهل، مع انه شو من يعني اوروبا تمام، بس حكي تبعهم عربي يعني جزائري. يفضح عينك يا الله، هالبنطلون لازم يتوسخ. وعارف امي ما منظفه حلبسه هيك عقاب له. Guys تخيلوا انه هاي مكان للقعده تمام، بس شوفوا الموج قد ايه قوي عم بيطلع لفوق. Wow، هي الخيم مسفح. الخيم؟ طاير. الخيم طاير لك ما اسرعه. Wow، فينا نصيد سمك؟ فينا نصيد سمك؟ ايه بالموج احسن شيء تصيد سمك. والله شفت كثير قريبه لنا. مارت. شو؟ ما صراحة جوها حلو. ما فيني احكي على الكاميرا، ما الكاميرا. جميل. شاف هذول البنات اللي بيرقصوا بالليل صح؟ اعوذ بالله. يا كلب والله العظيم يا كلب والله. شو؟ في شنو اليوم؟ في شنو؟ ليش بدك تعمل اليوم؟ بدنا نلعب tricks. ماشي. هلا هلا، شو اخبارك؟ من وين انت؟ من ليبيا. يا اهلا جيران. فكرة هم بيحكوا العربي تاعهم هلا مش عم نسمعهم مخربط. هي الان مالطا من زمان احتلتها العرب اول شيء، بعدين احتلوها الايطالية، بعدين اعتقد البريطانية والله اعلم، فصار لغتهم mix. Mix بين انجليزي، حكوا لي بين انجليزي وايطالي وعربي. ايطالي وعربي yes. مرحبا كيفك انت؟ بعدين قلت له انه كيف ارد عليك؟ قال مش حزين، مش حزين يعني not bad. والله مش حزين، مش حزين. احزر الشارع شو بذكرني؟ شارع عمان الاردن هذا شو اسمه؟ بوليفارد عمان. والله بوليفارد عمان. بدك تشتري لي كنزه بدل اللي بللت لي اياها بالمي، لانه انا حاسب 7 ايام راحت يوم بلبسه. هاي الشاب من ليبيا. حس حالي خول. ما تحس، تاكد. ايوه ايوه شاطر. يا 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 روح روح يلا. Yo, peace out, guys. Yeah, you know how it is. Like, share, subscribe. Yeah, we beat the shit out of shit. بعدين اكلنا مسبتين على الماشي. بتخلي كل عيلتك تعمل subscribe، وانت بتعمل subscribe، وبتعمل كل الناس تعمل subscribe. سمح تعال تصور صورة معي، يلا. روح على الفندق انام، انا متجوز. متجوز؟ يا كذاب، انا عندي تطلع معانا يا كذاب. مراتي نزلتني غصب عني. حتى انا متجوز زوز بخليني في ليبيا. هذا اقنعني. انت وياه سوا. هاي هبه، شوف ايش راح اخذت مع السريع. انت اخذته؟ انت اعطيتني اياه. Hi girlfriend, can I have your number? بسرعة. لا يفضح عرض يهوذا. صباح الخير. من وين جيت؟ غرفتي هاي. اليوم الثاني وعم بتشتي. يعني شو لازم؟ Raincoat. Raincoat يا كبير. شو هذا؟ انا بفضل اغرق ولا انه البس هيك. عن ايش فيه؟ حيلبكني حضن ماشي. ايش فيه؟ لا مش بقول لك زبالة، والله يضحكوا علينا. 5 يورو. 5 يورو. 5 يورو. 5 يورو عشان عملنا اللفة هاي بس. عمور برد. 500 درهم وتنط. يعني 10000 درهم ما بنط. 11. Okay نط. والله كفو، والله ما اعطيك اياهم. ليه؟ ما بستغني عنك. صباح الخير. صباح النور. لا تجوز، لا تجوز، لا. على فكرة بتتمنوا تتجوزوا. ايوه بعدين يا كلاب انتوا اثنين يصح لكم. Hi. All right. We're not bothering you with this. No, It's fine. No, it's fine, it's fine. We're playing a game and the women are cheating. The women always. What are you playing, Mafia? Mafia? Mafia women. Today. You are cheating. اسمع شكله عم بيلعب مافيا الأصلية. في ناس مطبعين جوا. صباح الخير، اليوم أول يوم إلنا بمالطا. نعم يا أبو الكذب. شو؟ اليوم أول يوم. اليوم أول full day. أول full day. أول شو؟ Full day. أول يوم بنص. أول full day. ليه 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 ليه؟ ولك بوط جديد خليه. عجبه البوط لزياد، ليك ليك. ولك طب شيل اجره. والله بتاخده. هلا بتدخل. يا وين رايح زياد؟ زياد شو احكي؟ تخيل لو الموج يعلى. تخيل الموج يعلى ويصير تسونامي. ايه وبعدين تغرق المدينة ويضل اخر طابقين هون. تخيل يكون موجهك جايب brake. اي okay دقيقة. يلا عمور. Okay برد. Okay okay. تخيل موج يجي هيك طب يطب على هالمدينة ما يظل غير طابقين. تعرف اللي حافظ درس راح يسمعه للآسيا ما اتذكر منه ولا كلمة. تخيل جد غرقت مدينة وضل آخر طابقين بعد 5 أيام، مين بتاكل أول واحد إذا هيك مثل الجوع والبلد؟ منطقيا منطقيا أول شيء أحمد وعمور لأنه بكفونا أكل كثير ما شاء الله في طول. هو بقول لك بدك تاكل، أنا بدي أكلك. لا يا حبيبي ما أنت إذا أنت إذا ذبحناه الموضوع ممكن ينفهم بطريقة غلط، أنا آكلك وأنت تاكلني. لا بالضبط bro بالضبط. لا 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 لا. I'm sorry. I'm sorry. الله لا يوفقك. مين طلعوا هدول؟ طلعوا هدول. انا بحكي ما لبست السوق. كم واحد كاتب اسم حبيبته هون؟ 1 2 3 4 5 6 love. لعنين امه للشجره. اقعد هون اقعد هون خليني اصورك. اي مكان بدك تعدني يا زلمه؟ بشوف خزوق بيقول لي اقعد بدي صورك. ما انت الله يلعن شكلك يا عمور. والله حلو والله حلو. ما ضل خزوق ما طلعتني عليه. Wow شكلي حراجع. في ناس كاتبين اساميهم فوق قلب حب. شوف TR. اسمع خربوا عليهم. شو اعمل يعني؟ اخر قص الشجرة؟ لا هيك امسح عليها. كيف بدي امسح عليها يا عمور؟ بزيقك. Okay guys، نحن اليوم جايين على مطعم اسمه استنى شو اسمه؟ ايوه اسمه مادليانا Lodge. هذا اكل traditional مالطيزي. شو اسمه؟ شو؟ شو اسمه؟ حبيبي مكتوب بالمالطيزي، انا شو بدي افهمني يعني؟ اليوم رح ناكل traditional food، تعال معي. شو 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 شو؟ Traditional food، يعني الاكل التجريبي تبع البلد. اكل التجريبي يعني تبع البلد. Coming soon يعني. كيف تعرف انه هذا حمام شباب وحمام بنات؟ هاي البنات. لا. شوف الشباب. لا. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. خبي خبي. لا زيادة. نص درهم. شو رايك انت؟ نص درهم. احنا حاليا نص درهم. Half a dirham, okay? So watch this. Let's do this, okay? 1, 2, 3 and go. No, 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 no. What? No, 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 no. Up, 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 up. Wow. What? So imagine that in your hand you had a deck of cards. Choose a card which is kind of difficult. Take it out. Okay. Show it to the camera. ورجيني اياها. شو الورقة؟ Okay. هي المفضلة عندي. Remember the card, turn it around, لفها. and now put it back inside the deck. That's it. And close. Now, can you tell us? Wait, wait, 1 second. No. إذا بيعرفها شو هي أقسم بالله ذابحه. Okay. طيب استغفر الله. Listen, even for my Instagram, can you say it in English? What was the card that you chose? 6 diamond. Ready? دقيقة دقيقة دقيقة، إذا طلعها No, no. Over here, you see all these cards, but over here there's one that is upside down. It is. لا تحلف بالله، لا تحلف بالله. Hold it from there, hold it from here. Okay, we're gonna do it together. What's your name? غيث. علق. 1, 2, 3. And slowly. Whoa. Okay, round, round, round. Round, round, round. Okay. انا ما حاعمل شيء. And we slowly, we showed you nothing over there. عيب. Oh my God. Very good. يا الله، طاولة خشب لك، ما فيها شيء. ما فيها شيء. عاد صار لك عايش هون؟ 23 سنة. غيرت عليك؟ حلوة مالطا؟ عجباني وامان وكأنها مصر. انا مش حاسس بغربة 23 سنة. اسمع، انا مبسوط اني شفت واحد مصري من مالطا. والله العظيم مبسوط بيكم وسعيد بيكم جدا جدا حبيبي جدا والله العظيم. تسلم لي تسلم لي. عم بستنى الشباب يجي بدي نقزهم. وين جاي على الموبايل؟ نحن ما اكلت بوكس على Hello, say hi bro. الشعب ممتاز والله. اسمع، هذول كلهم حلوين. شو رايك نظبط وضعك؟ لا انا ما بدي. He's biggest YouTuber. يا حبيبي بس no no. He's YouTuber. بعينك مش هيك، هيك انت بتطلعني بصورة سيئة. GH. صار عندي 1 2 3 4، صار عندي 15 subscriber. AI, are you French? Yes. So I guess Okay. T H. It's orange background. Did you see it? Orange background. Ah oui. This one. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. Like, share, subscribe. Like. صار عندي عديتهم 17 subscriber جديد من فرنسا. ولعت. يقول الفرنسيات حلوات. والله حلوات. والله. بس bro مش عارف اتفاهم مع، انا عم بنقيها اسمي بالحرف، بدك اياني اظبطها؟ ولغتهم بيغنوا، تقول بيغنوا. ايه شو oui oui oui. انت بتحكي oui 5 مرات ورا بعض بتطير. شو الشارع؟ الشارع مش انا، انا مش شارع. Hello guys. لا لا، شكله ماسك معدته، شوف. Your stomach down. شو؟ Stomach. Stomach down؟ حاسه مسبب bro. هاي بالمالتيزي انت stomach. دقيقة guys guys، خذوا لها صورة فوتوغرافي ونزلوها. Okay.